أكلتنا لليوم معجنات اقتصادية بدون لحم وبدون بيض أو حليب. شوفوا ما شاء الله هيك العجينة طرية وعن جد كتير كتير سهلة الشغل فيها وكتير كتير طيبة، بنصحكم تجربوها وشوفوا هاللون الحلو اللي طالع معنا. بالنسبة للعجينة، مكونات العجينة: كبايتين من المي الفاترة، ملعقة سكر، ملعقة خميرة، 4 أكواب من الطحين الأبيض، وملعقة صغيرة من الملح. هون كل مقادير العجينة ما شاء الله بنعجن كتير مع بعض. نرجع بنقطعهم لكرات وبنحطهم ب100 جرام من الزيت النباتي و100 جرام من الزبدة الدايبة، وبنغطيهم ونريحهم 10 دقايق. بعد 10 دقايق هيك بنفردهم بهيدا الشكل، تكون العجينة رقيقة هيك مثل ما انتم شايفين بتلالي. عن جد الشغل كتير سهل فيها، رائع الشغل فيها وكتير حلو وناجحة 100%. نقلبها من هيدي الميل، نرجع بنقلبها من تاني ميل، بنحط الحشوة ونرجع بنلفها. الحشوة جبنة موزاريلا، جبنة شيدر، فليفلة حمراء، حبة فليفلة حمراء وحبة فليفلة خضراء، ورشة ملح ورشة فلفل أسود ورشة فلفل أبيض. هاي هي الخلطة. ومثل ما انتو شايفين بنحطها بالصينية، بنحط بالصينية ورقة زبدة ونصفهم بالصينية وبنغطيهم 10 دقايق. بعد 10 دقايق بنعمل لهم، بنغطيها للعجينة بحبتين من صفار البيض مع رشة نص كفة، بندهنهم للوجه ونحطهم بالفرن على درجة حرارة 180 لمدة تقريبا ربع ساعة أو ليصير لونها هيدا اللون الحلو اللي شايفينه قدامكم. عن جد النتيجة رائعة. فطاير فيكم كمان تفرزوها بالثلاجة وفيكم انتو دغري تاكلوها مثل ما انتو بدكم. شوفوا ما شاء الله شو طالعة طرية وطالعة هيدا اللون الحلو الرائع. عن جد بنصحكم تجربوها. وإذا بتحبوا تحضروني live كل يوم الساعة 10:30 بتوقيت الإمارات، بكون أنا وياكم live. أهلا وسهلا بالجميع، وجربوها وادعولي، وصحتين وألف عافية على قلوبكم جميعا.